برج العذراء عن طريق التاروت. نقول بسم الله ونبلش. اليوم 5/6 وننطلق. The Sun، الشمس. الشمس هنا يا برج العذراء، اي برج العذراء، هنا الشمس تعني لك. شوف، الشمس بأيام الشروق، يعني بيوم الشروق الشمس تبدي بداية جديدة وتطلع من مكانها مثل كل مرة، يعني كأنه دا تبدي من جديد، تبدي اليوم من جديد. وبالإضافة إلى أنه موجود أكو طفل مولود حديث بعد تو مولود، هذا الطفل راكب على حصان وموجود اكو راية حمراء واكو ورد. هنا الورد تعني الخير والشمس تعني البداية الجديدة. يعني شلون اقول لك، انه ممكن انت جد ما توقع لازم تبدي بداية جديدة، والطفل المولود من جديد تعنيك انت يا برج العذراء، مو بالمعنى الحرفي وانما بالمجازي، انه انت لازم تنولد من جديد. صح انه انت ممكن تعيد الكرة، بس ممكن لازم تعيد نفس الشغلة بطريقة مختلفة. لا تستسلم عن هدفك، مجرد غير الطريقة، تمام؟ والحصان هنا تعني على القوة والعزم والصبر والأصالة. انت هنا لازم تقاوم ولازم تستمر، وننتظركم توصلون للإبداع إن شاء الله يا برج العذراء.